السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم اخوكم يوسف تاجر. رجعت لكم فيديو جديد. طبعا اليوم حاليا ما مخلي خلفيه خضراء ورايا لان انا حاليا مو بالبيت، رايح بيت خالتي حاليا. رجعت وياكم بالاسطوره الثالثه للعبه God of War 3 ريماستر على البلاي ستيشن 4 ويا الاسطوره جريتوس. وهل يخفى القمر؟ لون القمر، طبعا يخفى القمر. قول له نيو جيم، قول له نورمال. My vengeance ends now. انتقامي ينتهي الآن. My brothers, we were forged in victory. هذا اللي دا يحكي هذا A زيوس. victory that ended the Great War and brought forth the reign of Mount Olympus. Born from the depths of the underworld. Rooted in the river of souls. Our mountain emerged out of the chaos. As it grew, so too did the might of the Olympians. We created a world of peace, a world of prosperity, a world that lives in the shadow and safety of my mountain. A mountain that has come to be the absolute measure of strength and power. Now, on this day, that power is to be tested. The mortal Kratos seeks to destroy all that I have wrought. Brothers, put aside the petty grievances that have splintered us for so long. We will unite. We will stand together. And I will wipe out this plague. Olympus will prevail. Your son has returned. زوس ابنك رجع. Destruction of Olympus. جبت الدمار الأولمبوس. The Titans will fail again. كان تنصح يفشلون من جديد؟ لا حبيبي، أنا وأنت تنصح من على الوالد والديك. لا يا هل يوصل يمي عمي. جريتوس هذا. تعال انا على الواجهة. هذا شو اسمه عملاق الصخر. والله بس شنو الفايدة من شمر هاي الشمرة؟ ما فهمت يعني. اعتقد شلون تحضير. هذا بوسايدون عد اله البحر. ويلي والله نسف. الله ها
Something has me. شيل I الزمني. cannot move شوف ذاك اللي غاد شلون وقعه. freely. اكو فد شيء لزمني يا جريتوس ما دا اقدر اتحرك. حررني هسه حرر وجه عيني. يلا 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 تعال. ماجيك هذا ماجيك. بس ما افضل اضيعه عليهم شباب لان هسه راح يجيني باص يعني عدو. الله لا يعني حصان هذا حبيبي حصان على روحك. بعد من النعال شلون طق ايده. اقول لك حصان على روحك مو علي. كسر ايدها خطيه. كسر ايدها. ابلع. هاي ما اقدر اصجها. الله ايه تعال. مربع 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 مربع. هذا اللي ينطبق عليه المثل الشق الحلقة شق. وشون شقت حلقة شق. هو كله عبارة عن بس ماي. منين طلع الدم ما ادري. ماونت اولمبوس. جبل اولمبوس. هذا ما اخذه بعدين تعرفون ليش. اوه وقعوه. لك ليش مو هذا عملاق الكهرباء. المولدة راح تنطفي علينا. وي هيك قوي بحيث يوقعها الوقعة. يلا ارمي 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 دي. اوه بابا عشان يرتد. انتبهتوا؟ ابلع ابلع. هاي اصد السهم ارد عليهم. ابلع. شوف بابا اقمص. ما تصير.
علامات ما تصير هذه. شو تاكسي تاكسي تاكسي. اخذك النسخة سياحية. شنو؟ تاكسي تاكسي. ينزل هنا. افتهمت لازم نقمص على هاي. والله وشنو؟ The chain of balance. شنو؟ هاي السلسلة تربط بين جبل اولمبوس والعالم السفلي. شلون نقول يعني جهنم باساطيرهم. يعني عود الجبل هذا جبل ولي. ابو السهم ماركو فيه. الجبل هذا مو موجود، ما باني من الارض. الجبل هذا مال اولمبوس هو اساسا جاي من هذا من العالم السفلي. باني من اعماق العالم السفلي. والله عبالي متت. باني من اعماق العالم السفلي و الحد الارض، اعلى قمة الارض. وكان وقعت وقعة. هذا عملاق البركاني، عملاق البراكين. هذا يتعارك وياه، شفتوه هذا ابو العربانة. هذا هيليوس اله الشمس. جايا. والله شقها شقه. شق الطريق، شق الطريق مثل ما شقها. شقها وشق الطريق. الله يشق ان شاء الله. افتح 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 افتح, افتح. دقيقة. ذكر هنا عندي نفتحها. فهمت. الاوربز الزرقاء تنطيني سحر، والخضراء تنطيني دم. اكو هنا صناديق طبعا. شوفوا بس ما اخذها ليش؟ لان قلت بعدين ورا فترة ما ادري اذا راح احرق عليكم لو لا، لان هي غالبا كلها عبال هذا الجزء. بعدين راح يروح من عندي السحر كله راح يروح من عندي. هذا الاحمر. شوف تقول هذا يسموه قنطور. شوف تقول الله التموا عليه كان يهبدني هبده. تعال عندي فكره. بي ياخذ. ها تعال. دائره اكس ويلي ذبحت على القبلة. عمي طلع جريتوس مسلم على اساس شلون اكو اسلام بذاك الوقت اصلا. اوكي لازم اجر هاي العتلة. افتهمت. يا الله شقد اكره اللقطات الطويلة وما تقدر تقطعها اصلا، ولا هو منطقي هنا. شوف هذا
Here lie the remains of Ares, the fallen god of war. هذا Ares اللي كان الخصم الأخير بالجزء الأول، إله الحرب القديم، اللي جريتوس قتله وصار هو إله الحرب الجديد. جريتوس جر العتلة. لازم نصعد بسرعة قبل ما تروح. شوفوا هاي خزن، بس ما راح اخزن لان بصراحة ما اعتقد راح اختم اللعبة اصلا شباب. افتحها الله. يلا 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 يلا. اوالي خطية سوى بيها ولك اذا ما على والديك هسه ما طعم ظهر ابويا. تعال لك صان على روحك. صان على روحك لك. ابلع سحب. اوكي هذا نفس الحصان اللي شقت حلقه قبل شويه، هسه شقيت له بطنه فلت. مربع دارة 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 دارة. ويلي تعال. كلك بس ماي قاعد صوروا حق زلمة علي. افتح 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 افتح. ويلي هذا قلبك ولك. هاي تدري راح اخلي لك اياها هسه. لك هاي راح احطها بقلبك. قلبك قلت بي. بس والله شلون شفته جوا. باع نفسها شلون صار ضعيف. خطيته اذت كلش. ابن النعال شق. او شنو؟ او شو اللعبة قامت تعلق. اللعبة قامت شوي تعلق ما ادري شنو هاي. بس راح اشوف لها شارة. اوه هارت اوف جايا، قلب جايا. هذا قلبها. ويلي ما ادري ليش هيك شوي قاعد تعلق اللعبة شباب. غالبا لحظة غالبا اكو مشكلة بالقرص نفسه. طبعا هاي مو الطريقة، هذا مكان سري. شوف هنا زوس ايجل، نسر زوس او زيوس. طبعا هذا يا شباب تدرون شنو هاي قصة هاي زيوس. على فكرة شباب زيوس من كان صغير اللي ربته هي هذه جايا، كان بعده ما صار نزل.
ربطها كان هو هيك بداخلها عايش. هو كان يرسم هاي الرسومات. هاي عبارة عن شنو شباب؟ هذا عبارة عن عملاق اسمه كرونوس، واحد من دول العمالقة. كرونوس هذا كانت اكو نبوءة شو تقول انه بيوم من الايام، ما ادري اذا هي شو تقول لا، بس سامع عن نفسه، سامع بنبوءة سلبية عن نفسه، نبوءة مو زينة، انه على اساس مثلا راح ينهزم على ايد واحد من ابنائه، او مثلا واحد من ابنائه هو اللي راح يقتله او هيك يعني. فقام شو يسوي حتى ما يخلي النبوءة تتحقق؟ كل ما يجي ولد يصير عنده ولد، شو يسوي؟ يبتلعه. كرونوس هذا العملاق، وزوس هو ابن لهذا كرونوس. من يوم من ولد كرونوس هم راد يبتلعه، بس امه ما رادت تفقد ابن ثاني. ليش؟ لان فقدت هواي ابناء بسببه، قامت ما تتحمل هذا الشيء. بس سوت ضمته عند هذه داية اللي هي اللي ربته. فكان بداخلها كان يرسم هاي الصور، يرسم صورة ابوه كرونوس شلون كان يبتلع اخوته. ومن ضمن اخوته شباب تدرون من هم اخوته؟ لزيوس، هايديز اله العالم السفلي، اللي هو شفتوا شكله بالبداية كان لابس خوذة ويستخدم هيجي شفرات بنفسجية. ليش بنوقع هذا العملاق مال الكهرباء؟ قلت له ليش وقعته؟ موت الطفل مولد علينا. هو هذا هيديز اله العالم السفلي، صار اخوه لزيوس، واخوه الثاني هو بوسايدون اللي انا هسه قاعد اتعارك وياه، هذا بالحصان. ويلي صعد والله لزمته. اوه واحد داخل. حداني ايها الفاني، اله من اولمبوس، المحارب الحقيقي. You have disrespected the gods for the last time, Kratos. الاله المحارب الحقيقي ما يختبئ يا بوسايدون. اترك البحر وواجهني. قالت تقللت من احترامك للآلهة لآخر مرة. ويلي I will leave nothing of you in ما راح ابقي بيك اي شيء. لا حبيبي انا راح على الوالد والدك اليوم. ويلي ان شاء الله حتهبده هبده بي for the greatness of Olympus. لعظمة اولمبوس. ايش بيها عظمة اولمبوس؟ هذا اللي عندك. ويلي ويلي اوه ما توقعت انه هاي الضربة مال ايدي اقدر اصدها. تعال ثلاث اكس ابلع 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ويلي اكسرك واكسر اهلك.
هاي على مود يحرر نفسه، يعني ما اعرف اسوي هيجي الا هسه، الا بعد ما كسرت قلبه. هذا شو اسمه؟ اوه هم زين ايه. تعال والله راح اوه لزميله ويلي. هسه لازم احررها. تعال بي راح ترجع بوكس معدل بي. يا شلعته من داخله. هو هذا اللي كان يتحكم بالعملاق، هو هذا بوسايدون شباب، كان يتحكم بذاك الوحش المائي. باعوا الوحش المائي كله تلاشى راح. ليش؟ كان هو يتحكم بيه، من بعد ما طلعته من الوحش تلاشى بعد ماكو شي يتحكم بيه، رجع ماي طبيعي. كان لازم على زوس يخليك بالمكان اللي انت تنتمي له. مو مهم كم اله راح يسقط، راح يكون دائما راح يكون اكو الهه يوقفوك، هم راح يوضعون، هم راح ينهزمون. هلاك اولمبوس يعني هلاكنا كلنا اذا استعد لموتك يا بوسايدون. تعال بي هذا كل وهذا البوكس، هذا البوكس اللي والله والله لزقته لزق بالحائط. نعم والله يستاهل. اللي شايف مسار القصة وكل باقي الاجزاء اللي يلا شنو القصة ويا بوسايدون وباقي الالهة، ولا شي حاقد عليهم رغم انهم بالبداية كان يخدمهم. بي هاي تاريتك بوسايدون، الخادم اللي خدمكم انتو كلكم هيك سووا بيك. تعال والله جرى هاي عينك شو اسوي بيها؟ الله اخ ويلي انا توجعت من يمي. باع ما شو يصير؟ ويا طبعا اللي صار هنا شباب هي واحدة من الاثنين، لو طاقة المي اللي كانت بداخلها كلها تحررت فتحررت من داخل جسمه فانتشرت بالمحيط كله، فزاد نسبة المحيط وغرقت الارض. لو غريتوس موت زوس قدامنا مباشرة. تعال اصعد على ايدي. لو طاقة المي، لو المي اللي بداخله طلع من جسمه ففاضت الارض هيجي، لان ترس الارض كلها. لو من مات هو كان هو اللي يتحكم بالمي وبالبحر، فمن مات طاقة البحر والمحيطات كلها خرجت عن السيطرة، بعد ماكو واحد يقدر يسيطر عليها، خرجت عن السيطرة فهيك غرقت الارض. هو هذا زيوس ملك الآلهة. شو راح تسوي يا ابويا؟ هو ابوه طبعا. بعد ما تقدر تقتل وراء اثينا، اثينا ماتت. شو راح تدمر بعد؟ ما وقفتني لا ايادي الموت ولا اخوات القدر. راح احصل على انتقامي بعد ما اتحمل وكاحتك اكثر من هذا. لا ترجم لكم.
رمح صاعقة. الله طيرنا اثنيناتنا. ويلي بعد شلون انشلعت ايدها. بعد ما اقدر اصمد. اذا ساعدتك اثنيناتنا راح نوقع. Is why you saved me from death! I saved you to serve the Titans! Do not deny me my revenge! لا تحرمني من انتقامي. Listen carefully, Kratos. You were a simple pawn, nothing more. Zeus is no longer your concern. This is our war, not yours! Gaia! الله لا يوفقك جايا. على اساس ما ابي احكي. هاي بالجزء الاول كان موجودة هالوحوش. هاي بالجزء الثاني. هاي بداية القصة عشان قتلهم بدون قصده بدون ما يدري. هاي كان محتجز هنا. هاي هاي بنهاية الجزء الثاني. هسه هنا راح تعرفون ليش ما اخذت ذيك الصناديق الحمر. هاي هنا وقعت هاي بالعالم السفلي او يعني بجهنم. شوفوا اخذت مني نص الدم هاي الارواح. وراح السحر كله من عندي. ونانا الدم الاحمر كله راح من عندي. يعني حتى لو ما اخذه من ذيك الصناديق هم كان راح هسه عرفت ليش ما ماخذه؟ ويلي كان المفروض هسه هو ميت بس لان هو عنده قوة الهية قدر يتحمل هالشي. Realm of Hades. عالم هيديز. We are not finished, Zeus. The gates of Hades have never held me. Death cannot hold those with purpose, Kratos. Athena, هاي أثينا. I don't. My sacrifice to save Zeus has brought me to a higher existence. You still appear to be an Olympian. Appearances can be deceiving, Kratos. So can the children of Olympus. Perhaps. But remember, my death came by your blade. My blade was meant for Zeus. Be quick with your words. As we speak, the war for Olympus rages on, and mankind suffers. Let them suffer. The death of Zeus is all that matters. Zeus will not fall as easily as Ares. To destroy the king of the gods, you must seek the source of his strength, the flame of Olympus. You once sacrificed yourself to save Zeus, and now you seek to destroy him? What has brought about this change? I see truth where I did not before. ويلي. Perhaps these will earn back your trust. اوه هاي سوت والله. These Oh. are the blades of exile. هاي Blades of Exile يعني They will help guide you on your journey. شفرات المنفى وسيوف المنفى يعني المنفيين. Remember, as long as Zeus reigns, there is no hope for mankind. Destroy the flame, Kratos, and the very foundations of Olympus will crumble.
اوكي بليدز اوف اكزايل. رجع لي السحر هنا بس بنمط جديد. شوف شو اقدر اسوي. ويلي شوف. اوكي شباب راح انهي الحلقة هنا. ان شاء الله رب تكون عجبتكم. لا تنسون اللايك والسبسكرايب. فيب هاي نهاية الحلقة. مع السلامة. باي.